خالو، خالو، تشك بيه؟ ولك انت المسؤول عن الشغل هنا وتهريب البضاعة هنا، انت مسؤول عليها. وورا ما مات فلاح ابن خالتك ما حد يتجرأ يبوق منا ذرة من الكريستال غيرك. خالو، بس انا جابر، صار لي سنين وياك، انا ذراعك اليمنى، وشو تقول لي سوي اسوي بلا ما افكر. هيك تخوني خالو؟ لاك جابر، لا تقلبها علي عواطف وبكي، وخاف عبالك اني نايم وغافل وما اعرف شيء. اني هنا اعرف الصغيرة والكبيرة واعرف كل شيء. لا خالو، ما تعرفون شنو ذنب فلاح ابن خالتي من قتلتوه لان اخذ شوية كريستال، وهذا العامل اللاخ اللي اخذ له قطعه واحدة وضمها بالبراميل. تدري ليش خالو؟ محتاجين ويخافون يحجون، يخافون من ظلمكم، يخافون من قسوتكم. وهاي الزلم اليومية تموت على مودك وعلى مود مهيدي، رواتبهم 1000 دينار ما مزيديها. خالو، كافي تظلمون بالعالم. اسمع، قلت لك هاي العواطف ما اريدها، ما احبها. اني خالك، اني المعلم الاول الك، وهذا درس دا علمك اياه، درس جديد. فهمت؟ تريد تاخذ شيء قل لي، تريد تبوق قل لي، على مود احميك. لك اني ظهرك، اني علاء. افتهمت؟ لو ما افتهمت.